لو بس تعرف قلبي بيك بيرفرف، ربي يحقق اللي في نفسك، ابني بيه بتشرف. لما بيبقى معايا بفرح من جوايا، وكأني ملكت الدنيا، ده قمري وسمايا. قمر يا ناس في طلته، الرقة باينة في نظرته، عيونه تسحر ناس كتير، في القلب دايما محبته. ابني ولد حلو وعسل، بيضربوا بيه المثل، أخلاق وطيبة ذوق أدب، ده أحلى شيء ليا حصل. اليوم مع العريس اللي كان البارح، هذا اللي كان بارز البارح راه معانا شخصيا دابا. اهلا سعد، لاباس عليك؟ بخير؟ واش كتعاود؟ كلشي مزيان؟ سعد صراحة والمرا ديالو spontané بزاف، اصلا انا قليل فين تلقاني كنضحك وناضحه مع شي حد الا راني vraiment مرتاحة معاهم. المهم تبارك الله عليهم، داروا projet ديالهم زوين هنايا في فاس، هضرنا عليها سعد. Alors هذا projet ديال location ديال voiture، parce que كان عندنا déjà مشكل، حنايا ملي كنبغيو نجيو من برا كنلقاو مشكل ديال الطوموبيل، parce que ça coûte cher، خصنا ال bateau، خصنا، donc c'est très compliqué. J'ai eu l'idée ديال انني ندير projet ديال location. انا ال premier déjà ملي كنجي انا براسي كنلقى الحمد لله، دابا كنجي كنلقاش هذا المشكل، كنكري personnellement ما كنلقاش. كاين طوموبيلات ديال 7 البلايص، كاين كلشي، الكبير الصغير، كلشي باثمنه جد جد مناسبة. وليتي البنات راه سعد عنده projet ديال location voiture هنايا في فاس. غادي نبارطاجي معكم localisation فين جاي في واد فاس حدا جامع الكوثر. الناس فاس راه غادي يعرفوا، الناس اللي كيبغيو هكا يكونوا جايين وداكشي يعني من الخارج ولا اي بلاد نتوما وداخلين المغرب، اتصلوا بهم، غادي نخلي لكم numéro ديالهم في صندوق الوصف. اتصلوا بهم راه غادي تلقاو الطوموبيله ديالكم واجدة، وثمن اللي داير زوين صراحة، ثمن زوين ومناسب للجميع، accessible à tout le monde، داكشي اللي كاين. وعنده les voitures زوينين جدادين نقيين، اي حاجة يعني ما تخميش في هادشي هذا، مازال كلشي جديد كلشي زوين. الله يسخر لك سعد وبالتوفيق. شكرا. هنايا كاين البلاكه باش تشوفوا كلشي، كاين numéro التليفون، ايميل. هادو هما العرايض ديال على غفلة. والله العظيم الا على غفلة كنا عالمين. non سبحان الله، شوف اللي كتكون الدار الكبيرة راه دار كبيرة، داكشي عرفتي ما يمكنش. شوفي ما شاء الله علينا، زوين زوين بزاف. بوكوس هذا انا بعدا حمق، شحال زوين شحال زوين، شي واحد la couleur كتحمق زوين. ايوب زوين، ايوب ولد سعد ما شاء الله، بنيتاتي. شحال في عمرك؟ 11 عام. راك قدهم هاد العام 12 عام. غادي نتعشى. صباح الخير، صباح النور، صباح الخير عليكم. لقيتوني دابا انا يلاه فقت، فقت على واحد الوجيه زوين. صبحت على احسن وجيه هاد السيمانة هادي كاملة كنصبح عليه، وغيمشي عليا دابا شوية. ما خصنيش نولف، قلتها لك. قالت لي البارح خالتي، قلت لها علاش؟ قالت لي بنتي تجي بحالك ما خصنيش نولف. ما خصنيش نولف كوثر، surtout ما عمرني نفكر نولفها، حيت كتمشي ماشي شي وحده اللي غتبقى هنا في فاس ولا. المهم دابا انا راني فقت، شعري كله مشعكك، حالتي حاله، وخاصني نوجد راسي باش نمشيو لواحد البلاصه. قلت لي كوثر صافي نوضي، صافي نوضي، حيت كلشي واجد، كلشي كيتسنانا، غير حنا تقريبا، وانا مازال خصني نصوب شعري حيت ما يمكنش نتحرك بلا ما نصوب شعري. دابا هو كيبان لكم مصوب، ولكن من الداخل ما مصوبش، منفخ شويه. ما كي كتشوفي فيا ديك الشوفات، كتشوف القضية فيها تصويبه الشعر مازال طويله. مازال طويله. لا صافي دغيا نصوب شعري، ندير شوية مكياج خفيف، نلبس حوايجي ونخرجوا. حنا نايضين. المهم نعست بهاد البيجيمه هادي، نعيسه زوينه، اول مرة لبستها، بيجامه جدادين الحياه. شوف انا خالتي ما رامياني حدا الحيط، قالت لك انا كنوض بزاف في الليل. دابا شكون كيقبل ولدك في الليل بصراحة؟ انا. يا اختي مالكي دابا شكون كيرد مالكي كتنوض؟ عرفتي ياسر الا دار غير في الليل كدير هكا، عرفتي في الليل. قلت لها صاحبتي راه غير كي الا كح ولا شي حاجة راه ماشي كيتخنق. قالت لي انا عندي فوبيا ديال الوليدات يتخنقوا ولا شي حاجة، على سبه هضره جوج كتفيق مفزوعه وكتقابليه في الليل. صافي ايوا شكرا. كنقول لها خليني بهاد البليصه باش كنقابلو وصافي. ياسر دابا توحشين، دابا توحشين، دابا توحشين. ياسر دابا ملهي بالتليفون، عطيني coucou. هيا شوف شوف، دير لهم coucou، اهلا، دير لهم bye bye، دير لهم bye bye. هو كيدير bye bye البنادم. شنو ياسر لبسوك داك الحوايج؟ قابل ياسر، ياسر، ياسر شوف فيا. ايوا مزيانه هادي، شوف فيا انا. لا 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 سيولف، لا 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 لا. كيضرب شنو؟ لا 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 ما عجباتوش هاد القضية. Hi hello، صباح النور، كيف بقيتي؟ لاباس؟ الحمد لله، العائلة كلشي مزيان. يسرا كلشي معنا. قلت لكم هادو خصني نحيدهم صافي، طلعوا لي في راسي اصلا هاد la couleur rouge طلعت لي في راسي. باغا ندير دابا frange يكون بال blanc ولا شي حاجة تكون هكا زوينة نبدلو على الغوج. المهم لقيتوني دابا راني لبست حوايجي، عجبني بزاف هاد ال manteau هذا، كنكثر منه، هذا كيحمقني. ودرت مع هادي هاد الجديد، فهمتي زعما راني new look، درت مع هادي زوينة صراحة البنات، هادي جاية معاه. ولكن دابا هادي normalement تقولوا لي نتوما راه ماشي الطريقة الصحيحة ديالها، هي خاصها تجي فوق الراس يعني ماشي تحت الشعر، ولكن انا عجبني نديرها فحال هكا. صراحة شوفوا اللباس وداكشي كل واحد يلبس بداكشي اللي بغا، انا عجبني نديرها هكا بزاف بزاف، لانه هكاك فوق الراس فوق الشعر مغطيه ليا ودنيا، وانا باغا ودني يبانو، باغا les boucles يبانو، وجاية مهم ما جاياش زوينة وفيها واحد لاستيك اللور غيبان، فهمتي؟ اللهم ندير لها فحال هكا بحال الباندا. وعرفتي شحال مسخنه ليا راسي ومسخنه ليا ودنيا، وانا يلاه دايراها مسخنه ليا مزيان والله الا هادو راه كينفعوا. Déjà عندي حتى الكميمات ديالها، ولكن انا اصلا دايرة هاد ال fourrure وهاد الشيء، الا درت الكمام غنجي دب صافي، ماشي فيها النقاط دبه، اللهم هكا وصافي. Nice. كيفاش جاكم le look؟ درت look في nude. شوفوا انا déjà مشيت للافران ولكن ما صورتش لكم، درت ديك المشية ديال بيني وبين راسي، كتعرفوا ديك المشية ديال بينك وبين راسك، صافي ما بغيتش نصور، ما صورت غير des photos راكم شفتوهم في انستغرام. بعدا الناس اللي ما عنديش في انستغرام دخلوا عندي الانستغرام، الناس اللي ما دايرين لياش abonner ديروا ليا abonner في يوتيوب. انا ما عمري قلت لكم هاد الهضرة هادي، ولكن خصني نقولها لكم نفكركم. الناس اللي كيشوفوني دابا وما دايرينش follow ديروا follow في يوتيوب، سيروا عندي الانستغرام يسرا ستيل، يسرا ستيل نسيت شنو الرقم، 25 je pense، دايرة 25 يمكن حيدت 12، والله ما عرفت شنو دايرة انا في انستغرام. زوينة هادي يمكن اول مرة تسمعوها، يمكن كنت دايرة 12 وحيدتها. المهم يسرا ستيل غادي اطلع لكم دغيا تك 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 صافي. هادشي اللي كاين. المهم دخلوا عندي انستغرام تلقاو انستغرام بعد المرات كنحط فيه شي حوايج ما كيكونوش هنا في يوتيوب، وهادشي اللي كاين. وانا اصلا ديما معاكم هنايا، هذا هو الاصل، الشي هذا الاصل والباقي تقليد، والباقي ولا يهمنا. كنضحك معكم، بالعكس انا معكم هنا وهنا، فين ما درتي تلقيني، فين ما درتي. هادشي اللي كاين. المهم دابا لقيتوني غادي نخرج وغادي نوريكم ال outfit كامله، حيت دابا وريتكم غير النص. تسناي شوفي هنايا راني لابسه كولون في ال marron. هاد الكولون هذا déjà شريته مدوبل من الداخل، فهمتي؟ يعني فيه ال doublure من الداخل ومبطن مزيان، عرفتو سخون حتى هو، جايب لي الحراره. كنوريكم outfit وانا دايرة على ركبي. ايوا وهذا الصبيبيط ودايره معاه تقاشر هكا جايين طالعين. واحد دقيقة حبينو، دايرة معاه واحد التقاشرات هكا طالعين في الذهبي زعما. ايوا صافي هادشي اللي كاين، هذا هو le style. تسناي نوض، تسناي باش تشوفي. اي الصينية حتى انا دايرة الصواني في الارض زعما، داكشي البلادي على حقو وطريقو. ها انت شوفي، هذا هو le style ديالي اليوم، الصباط هكا في ال marron، وغادي نلبس معاه sac، لا ماشي هاد ال sac، هذا sac واحد اخر. وشوفوا تا خالتي جات زوينه، اجي اجي كوثر، جات زوينة لابسه كاتمه في البيج، معاها هذا في ال marron وال bottes. زوين ال bottes كي جاك؟ زويون. شوف راه مستعملات يسرى دابا مع جالسة مع يسرى. كوثر مسكينه ما جابتش حوايج، حيت اصلا انت كنتي عواله. الحوايج شريت الحوايج، شريتيهم؟ شريت الحوايج هنايا، ولكن ما عنديش. وعندي الحوايج وبت مع يسرى دابا هادي يومين وانا معاك. دابا كنبات مع يسرى جالسة معاها، ايوا انا كنتقاتل مع الحوايج دابا. يسرى انا غليظة على يسرى. بصح غليظة عليا. لا انا كنفرح ملي كنلقى شي حد غليظ عليا. هاد ال manteau قال لبست فوق هاد الحوايج، ما تنساوش لبست واحد جوج ثلاثة، لبست الحوايج. انا واخا نلبسو فوق الحوايج كيجيني هو هذاك. بصح ياك اختي؟ صافي اختي انا فرحانة، معليش بحال بحال يعني، واقيلا غير حيت لبستو مع الحوايج بزاف. لا صافي. جاتك زوينة، جاك ال style زوين. ما درتيش الطربوش اللي عطيتك؟ طربوش لا، حيت كحل، وانا راه ما جبتش الدرات ديالي. دابا راني جالسة هاد الدرة جالسة. حتى هادي جاتك زوينة. المهم شوفوا انا حيت راه ماشي دايرة الحجاب وعندي داكشي ديال الحجاب شوية، مستعملات من هنا ومن هنا، من عند سميرة من عند اصلا انت جيتي غتمشي للعمرة ما درتيش بحساب بزاف د الحوايج. بصراحة انا فاش كنت يعني غادا للعمرة راه قلت لهم انا زعما راه ما غنديرش الحجاب، يعني ما قلتها قبل، قلت انا زعما ما عنديش الحجاب 100%، وكنحاول انني نقنع راسي دابا حاليا. قلت لك كنقنع راسي. كتشاور عرفتي كوثر فين ما مشات كتقول ندير ما نديرش. دابا حاليا راه مازال عندي واحد القناعة، كنقول يا ربي زعما نولف هكا وداكشي، وماشي حكم. انا بعدا هنايا حيت انا كندير ال Ventoline، يعني انا فيا الضيقه. يعني كنستعمل راه كتشوف لي بنت اختي في الليل راه كنوض كندير رافوس كنولي نعس. شتي هي بقوة يعني ما فيها الضيقه، فيها فوبيا ديال شي واحد الا غير كحيتي كيجبر الله راك تخنقتي وكتبقى دير لك الاسعافات الاولية. ساك ولدي يمكن فاش كان صغير مسكين حتى هو زعما asthmatique، قاسيت معاه. دابا عرفتي ياسر كيدير كان كتقول لي خالتي راه كدير هكا، كنقول لها شوفي انا عندي الفوبيا، حيت مسكين ولدي كنت كندير دائما السبيطار، وانا كنت كنمشي للسبيطار بنفس هادشي. شحال من مرة كانوا بحال كانوا متبعين الصوت ديالي كان كيمشي بزاف، راه غير بسبب فاش كنت كنبقى ندير ديك ال Ventoline هكذا الصوت ديالي كيمشي. دابا حاليا كيمشي لي الصوت راه غير بالاستعمالات، وتنقول ان شاء الله راه حيت عرفتي كنبقى نعوان عرفتي الضيقه بحال كتغرقي. عرفتي بعض المرة ماما مسكينه فاش كنكون ما هزاش معايا في ال sac ولا شي حاجة وكتشوفني كنبقى نحل هكا السرج ولا نحل شي حاجة ولا كندير شي حاجة كتقول ولا علاش ما هزيتيهاش علاش، وكوثر بنتي تقبطك في شي بلاصة. بنتي ديما غادا بالرابوز كندير هو ماشي زعما هكا دائما بحال هكا شي بلاصة ضروري خصني ما نتخنقش ولا تشد عليا شي بلاصة ولا شي حاجة ما نقدرش. يعني الطوموبيل الا مشى شي حد سد عليك شي باب غير بالغلط زعما كنركب مع يوسف الطوموبيل كدير لك شنو كنقول لك انتحار انتحار هذا كنحس براسي كنتحر. ضحكاتني دابا كل واحد كيطلع حدايا كيقول لي شي مصطلح كيقول لي هو بزاف وتشوطنا وتشوينا، ولكن هذه قالت لي الانتحار هذا صافي سالاتها ليا. بقيت كنكح بزاف قلت لها بنت اختي قالت لي نعم، قلت لها عرفتي انا راسي انتحار هذا زعما صراحة ما تنقدرش هكا. حتى فاش كنكون معاها تنقول لها فاك واش ممكن نحل السرجم. انا فين مشيت عندك الحق، لانه كل واحد طلع حدايا كيعطيني remarque على داك الشوفاج، لانه كنطلق الشوفاج بواحد الطريقة بزاف. انا فين ما مشيت عند خوتي ولا فين ما مشيت تنقول معاها فاك حاجة وحده واش ممكن نحل السرجم. انا راه كنعس كنحل السرجم. سوسو انا جاية سمحوا لي حنا معطلين. تسناي مي انا عيط لها مي ماشي ماما. كي جيت ماما فين ملي كتقلبي عليها ماما كي جيت فنه ما شاء الله تبارك الله ما شاء الله غزاله كتكوت. انا كندوب. انا راني بعدا دايا الشاكوش ديال ياسر وديالي. هنا بعدا البيت مفرقعه فيه قنبوله، ولكن ما عندي ما ندير، غادي نسمح فيه هكا. ما كنحملش نسمح في البيت هكا ولا نخرج والدار مرونة العدو ديالي، ولكن ما عندي ما ندير، معطلين اصلا ونجيو نخمل. ياك البنات نشدوها من خفافت. اعدى حاجة عندي في الدنيا هي الدار مرونة، اعدى اعدى اعدى، تقدريش تخيلي. ولكن هانيه يلا شوف دابا انا كنفكر فاش غنجيو لقدني مرونة، فهمتي؟ ولكن غير نجي نخملها ان شاء الله. oui ها نتوما هذا ال sac اللي غادي ندي، هذه فيها الحليب وداكشي ديال ياسر الرضاعة، وهذه فيها حوايجي انا احتياط الا فزكت بالشتا ولا شي حاجة، وحوايج ياسر بالتبديله من A حتى Z احتياط. المهم كندير الاحتياط. ودرت صباط هكا كبير، صباط ديال الجلد هذا bottes، الا كانت الشتا ولا شي حاجة، حيت انا لابسه دابا UGG. المهم كندير الاحتياط، فهمتي؟ البنات لقيتونا خارجين، انا شاعله فيا العافية بهذا ال manteau، صافي حسيت بالصهد، خاصني نخرج لان الدار كتعرفوا شوية كتكون سخونة ولابسه بزاف، لابسه كبوط من تحت هذا وهذا وهذا، وانا ما مولفاش هذا اللباس كامل. الصهد الصهد بزاف صراحة، جاني الصهد، وعاد هذا مسخن ليا راسي مشوطو ناري. المهم دابا غنخرجوا. كوثر مسكينه حايره مع المونتاج، كتجي انا تسولني، كتمشي عند ماما تسولها، باغا تتعلم المونتاج باي طريقه كوثر، ولكن اللي باغي كيوصل والله. الاغنية هذه كتعجبني كتعجبني. ليلة الصغري معايا صغري. البنات لقيتونا دابا حنا في موز، غادي ندير ال sac ديالي، يلا نمشيو نتغداو. عندك ها هي ياسر coucou، فين الطرابيش ديالو؟ en face. لا لا ماشي، ما كاينش شي برد، عرفتي راه كنحسو بالصهد، انا بعدا كنحس بالصهد. الصهد كاينه شميشه هنايا في موزة. كوثر انا لا ça va، انتيا ديما سلام، لاباس؟ سمحتوا اسمح لنا ça va. ايوا حنايا جالسين، عرفتي ياسر قنطني ما خلاني ندير حتى حركة، خليني ندير الحركات خليني. شكرا. ما حنا مابقيناش رجال انا وعلي ولا. البنات جاو طويجنات، او صراحة كيشهيو، ندمت شوية. شنو بالكم؟ صور بدل صوري ما شفتش ديالك. اخيرا الشواجه، شحال وحنا نتسناو. شكرا شكرا. زوين. لا ما لا انت خديتي الشوا. هنا كاين ال côtelettes اختيار موفق ديال الشوا، واخا شهاونا في الطاجين ياكي. انا قلت طيب طاجين، انا ناكل معاك. شوفي قلت لها زعما ناخذ طاجين، زعما قالت لي خالتي عاد كاينه في الدار، وعاد زعما فيما مشينا كناكل الدجاج هاد السيمانة. والدجاج لان كاين طاجين بالدجاج صافي. وهي قالت لي ناخذ الشوا حتى صافي. côtelette هو زوين زوين. هذاك اللي طيب على الفاخر غزال الفاخر. قالت لك طاجين الزنقة زوين مع الفاخر، والله الا كيطيب بالفاخر. انا ما كيعجبنيش الدجاج، علاش كنبقى نفكر كيفاش غسلوه، واش يكونوا غسلوه مزيان ولا لا، فهمتي؟ هكا كنفكر انا على الغسيل ديال الدجاج. ما يقدروش. شوفوا حيت تبارك الله هاد البلاصة معروفة زعما مع الناس دائما كيجيو داكشي، ما كنظنش انهم يديروا شي حاجة واعر الفاخر والله. شكرا الزين، ميرسي. الله يخطيك بالصحة والراحة. الله يحفظك. صافي ناكلو، ما ندمتش لا، ناكلو قبل ما يبرد. كيبغي يشد بيديه. دابا عاوتاني جانا الشوا، الصوصات انا كيعجبني هذا الاحمر. السباق عتاك. Nice. درنا غديوه زوينة في موزدار هنايا وصافي، حنا خارجين نمشيو للطوموبيل باش نمشيو لإفران ان شاء الله. شوف هذا موزدار. يسرا بدات تقلب الجو. بديت تقلب الغياب. شميشة. هيا سيارتنا. Coucou. يلا. يسرا اختي تعطيني الطربوش ديالي. شنو هو؟ في ال sac، طربوش راه في ال sac حبيبه ديالي. شكرا. الحمد لله، الحمد لله حبيبتي، لاباس كلشي، شكرا، الله يحفظك. التوفيق ان شاء الله. شكرا حبيبتي، الله يخطيك، الله يحفظك. قلت له الطربوش خالتي كوثر، صراحة جاه زوين هكا. عرفتو حيت الجو تقلب. قبيلة كانت الشميشه، عرفت دابا واحد الريح بارد. دابا الجو مقلوب والسما gris. المهم قبيلة كانت الشمس والصهد، دابا لا البرد. وانا صراحة مبطنه ولدي مزيان، عرفتي؟ عرفتي راه لبستو طبقه فوق طبقه فوق طبقه. لابس مزيان ياسر. لابس. بنات هاد ال gloss هذا جاني cadeau البارح. انا على les cadeaux، اول مرة المكياج يجيني cadeau، اول مرة في حياتي. وزوين، شوفوا فيه les paillettes وداكشي كيحمق كيبري. انا اي حاجة كتبري ولات كتعجبني شي حال، ولكن كنموت على العكار صراحة، كنبغيه، نقدر نتخلى على اي حاجة في المكياج الا ال rouge à lèvres. صافي كلينا، واخا انا ملي كناكل كنرد حاشاكم، مشيت رديت اللي كيكون فوق المائدة اللي زايد، فهمتي؟ شوفي دابا المائدة ديالنا كتكون صغيرة، كتاكلي كتاكلي كتاكلي، صافي ملي كتعمر داكشي اللي فوق العمارة ديالها كترديه وعادي، ما كتعذبيش بزاف. انا normalement كنت كنتعذب في هذا، ولكن ولفت دابا صافي الولف. قولي اش بقى داك؟ ما مشاش؟ لا راه مشى، راه ماشي. donc قبيلة ما مشاش؟ لا مشى، رجعي شوفي. انا راني بيدي صوبتو لك وتاكدت، انا عارفه مشى. دابا نشدو الطريقة ديالنا الافران، غنتلاقاوهم باش نمشيو مجموعين. واخا قبيلة حيت تعطلنا، شوفوا حنا ديما retard، حنا ديما retard، ديما retard، ولكن غير حنا تخالطنا قبيلة. عليا خرجت من الدار ما انتبهتش ان مشى لها الويفي، كدير الويفي ديال الدار وما انتبهتش، وخرجنا وزعما بقيت كنصوني عليها هي وراجلها حتى من بعد مساكن توقفوا في ديك البلاصة، وعاد هما انتبهوا ان الويفي هذا، وعاد التحقنا بهم. كان ماشي بزاف ديال ال retard، ولكن انا كيعجبني صراحة افران نمشي له في واحد الوقيته. دخلي بنتي من هنايا. كيعجبني نمشي له في واحد الوقيته اللي زعما هكا مور 12، باش حيت الانسان فاش كيمشي الصباح بكري كيمل النهار. فين هما؟ هما كراو في الدار، هما جايين، كنتو نتلاقاو هنايا. ناخذ المسكه. نشوف انا نبغي نجيبها لك. الو لو اي كتعيط مسكين. حنا واقفين حدا البومبا، تاخذوا شي حاجة من الحانوت. صافي حنا نمشيو معاهم، صافي ما نزيدوش نتعطلوا. يلا حنا نسبقوهم. صبر. يا فيات. هما حنا موراكم، حنا موراكم. يلا سير الزين. يلا انا كيعجبني نمشيو هكا، الا كنت غادا مع كليكا ولا الناس نمشيو مستفين في الطريق مع بعضياتنا. صراحة دابا تلاقينا مع بعضياتنا، تغدينا ensemble. حيت في الاول في المجيه، لا هذا في المجيه سبقي رشيد حنا كنعرف الطريق. OK جينا مفارقين حيت حنا تعطلنا، فهمتي؟ شحال تسناونا الصراحة، شي ساعة ونص، تخيل ساعة ونص. سعد هو اللي غادي دابا، ياك سعد سعوده سعد. دابا شوفوا جا الكليره راشد مرتو يا كاغولين وما عندوش بنيتات، وساعدوا حنايا صراحة غادي groupe بينا صراحة. حنا اللي célibataires في ال groupe كامل، سميتها لبنى سبقاتنا. فراسك كنساك مزوجه كنقول لها حنا اللي célibataires في ال groupe كامل بحال، ولكن دابا خالتي حيت ما معاهاش راجلها كتجيني بحال célibataire célibataire. دابا لبنى سبقونا هي وراجلها. ولا بتطوح، انا جاية جامل ومروح. اه يما اه واه يابا، ده عيلة واطية ونصابة يا ونصابة، هاتوا الفلوس اللي عليكم، خطبها وهي عليها فلوس. البنات، حنا وصلنا دابا لإفران وفتنا إفران. حنا دابا ماشي غير في إفران وصافي، حنا فوق إفران. شنو سميت هاد البلاصه؟ يمكن غادي مشليفن. تقريبا مشليفن. زوينه، هي اللي باقي فيها شوية ديال الثلج. ما لقيناش صراحة الثلج في افران، غير واحد شوية وصافي. دابا حنا فوق مشليفن. حيت النضاضر، حيت اصلا الجو الضبابه وبالنضاضر ما كنشوف والو. وقبيله ظلام. كانت شميشه، ما شاء الله، كانت شميشه صراحه. فاش وصلنا كانت واحد الشميشه. ياسر فاق، عرفتي داير فيا ياسر واحد فاق. الشوفه، خاصكم تشوفوا، تسنى تشوفي ولدي شنو داير فيا واحد الشوفات. سي. مرت باه انا، ها مرت باك انا. ياسر داير في واحد التخنزيره بنص عينك. عرفتي علاش؟ دابا حيت مسكين هو محبوس، عرفتي كيفاش؟ خصوصا ملي كنلبسو داك ال manteau بالضبط ما كيخليش يتحرك في راحته. والوليدات الصغار كتوقفوا المحركه كيوقفوا حتى هما. شوفي ياسر، شوفي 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 اللي كيشوفها فيا. عدوتك انا ولدي ياك؟ لا، ماشي عدوت، وقفتي بالحركة بال manteau. البنات، يا رب تحفظ لي ولدي من كل شر. مواه مواه، ما شاء الله عليك، مواه الكبيده ديالي، العمر ديالي. جو يا سلام، واو، شوفوا، واو. البنات، دابا حنا وصلنا لقينا شوية ديال الثلج. احسن حاجة هو هاد الثلج هادي اللي لقينا هنا. المهم كاين، المهم دايرين الاجواء. انا لابسه الاوك، يا ربي ما يفزكش ليا، حيت مسخن لي رجيلاتي. كتعرفوا ملي كيكونوا رجيلاتك سخان وداكشي ما كتبغيوش يفزكوا. كنظن ما يفزكش. ان شاء الله ضروري غتفزكي وغنضرب في الثلج هاد النهار. اضرب لي بالثلج. اليوم. هاد النهار ضربني بالثلج. عرفتوا الصراحه، هاد البلايصه ديما شكراتني في وليداتي. وليداتي كيحماقوا على ايفران مساكن. ديك النهار فاش ديت ولاد اختي سميره، بقيت كنهضر معاهم في الكاميرا وقالوا لي ماما وحنايا. قلت لهم ان شاء الله تمشي تما ونديك شي بلاصة فيها الثلج. زوين الثلج، انا كيعجبني. اول مرة غادي نجي مع ولدي ياسر للثلج. ها هو كيشوف فينا دابا. الحبة ديالي. كيشوف فينا دابا. غادي نهزو ياسر ونزمرتحو شوية في هاد الثليجه مزيونه. اللي زوين هو ما كاينش بزاف داك بزاف ديال الثلج، لا. جينا وما زوين. كاينش صراحه، الناس مفرقين حيت كل بلاصة فيها شويه. حيت تما كنت غادي انت في الطريق والناس كيتفرقوا. البلاصة فيها شويه. الناس هنا كيديروا العودان وداك التخربيق، ولكن انا ما عرفتش واش نجربها ولا لا. علاش؟ ياك ما نديروش العود؟ انا كنحماق على العودان. ديري العود، بغات ديرو، انا لا. انا ضروري. اجي نهزو مؤكد. ياسر حبيبي، ما عرفتش واش نديرو نهزو بالكروسه ولا لا. فين بزيت؟ انا كيضحك حتى هو، الكبيده ديالي، العمر ديالي. شنو نخرجوا الثليجه؟ نخرجوا الثليجه حبيبي، الكبيده سخيخن في الطوموبيل، كنخاف لا لا، الجاكيطه زوينه، نديرو الجاكيطه زوينه. coucou، دير لهم coucou، سلام ياسر، bye bye حبيب ديالي. دابا الا ما لقاش شي واحد مثلا، ما لقاش شي انسان، ما كيديرش bye، كيجيه bizarre يدير bye bye الكاميرا، ما كيفهمش. خوفي يا قلبي تخسر يلي حبيته اكثر. جبت له اللي قالت راهم في الشاكوش الكبير. شوفوا دابا راه كيلعبوا. حبيت صراحه، انا ما قدرتش نمشي حيت كنخاف شويه، ما عنديش مع هكا. اما انا جالسة كنشوف من بعيد وصافي. عجب عجبته هاد الهزة هادي. عجباتو الهزة. البينا البينا. صافي قول. البينا. هكا قول. والله لا عرفتو عجباتو هاد الهزة بحال هكا. عرفتو دابا انا كنديرو ديك اللعبة ديال التقلايبه وكتعجباتني نرجع كندير التقلايبه بحال هكا. شوف حبيب ديالي. هوبلا. صافي نديرو نغيروها من هاد البلاصة. نطلعو نمشيو بلاصة زوينة. نطلعو نمشيو لشي بلاصة اخرى. يلا طلعي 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 التجارب. ولات خفيفة. زيد.